الشرف. مرد اردوان بابا. هيدي بيدك. مارتي. بوشنكا. مو يجيبوا له غاز طيب؟ أنا نستنى هنيك. هون وهنيك نفس الشيء، هنيك في شوب، هون قاعدين على الكرسي. طب بابا أنا وين بدي أقعد هنيك؟ هون قاعد على الكرسي أنا. هون هلا الطريق أحسن لك. أنا بتحمل الواقف. على الواقف. الواقف. لا ما بدي. يعني جا على بالك تاكل بلاتشينكا كثير؟ ها؟ نعسان ما؟ وتعبان ما؟ شو؟ اخ مين رح نشوف امك؟ دا روحي. سليمة تشاكم موميتش قد pravi palačinka da pomogne няма gazma. Ти няма ли да идваш? Ние седиме точно срещу тая, къде правят палачинката. И даже майка му на Яша тук. Е, той не я видя. Тя му вика здрасти, здрасти. Не я видя. Да. Добре. Още няма, майче, трябва да чакам 10-15 минути, защото гъста няма. Чоколад иска. Ти ела. قلت لك على الخضار لتحت لا تنزل. عيب بابا، ما بصير. هذا مو زفت، هذا مو طريق. خلا. شو قالت لك، ما اجا؟ ايه. خذ حط تليفونك بجيبتك، خذ. شو هذا الكلب مثل القطة بنوي. والله هذا كلب ولا قطة؟ ضئيم تمك لا تعض شفتك. هنيك في كلب مثل القطة. عو عو عو. ايه مالك سمعان صوت؟ اسمع. ما قلت لك لا ترفع حواجبان؟ شو رايك عضك ولزق لك يلا أخ. شو رايك لزق لك اياهم مثل توم وجيري؟ شو رايك؟ ليش؟ لزقته مشان يتعاقبني. يا رب. ياي ياي رادي رادي، في عقوبة كبيرة ها إذا تاني مرة بسمعك. لكان شفت الله شلون عاقبك دغري. ياي أنا ما عم بضحك، بس عم برجيك شفت لازم بدال ما تقول يوي لازم تقول يا رب، قمت ما قلت يا رب قلت يوي وصرت تضحك طلعت إيدك. والله ما عم بتمسخر منك، بس زعلان أنا أكثر شيء عليك، بس عم برجيك إنه لازم تقول يا رب. حرام بابا. امتى بده يوصل الغاز؟ امتى بده يوصل؟ امتى بده يوصل الغاز؟ ايه ما بنعرف. مشان اكل بيتزا. بيتزا ولا بلاتشينكا؟ بلاتشينكا طيبة محلة مع الشوكولاتة.